بالغريب. Oui بن غبريت، راني جاي من الغابة. بغيت تقرا؟ ألف ما نعرفهاش. معليش. تعلمينا. اقرا بالسيديات، السيديات ملاح. السلام عليكم، معكم فيصل هشام. والله la faute فيك بن غبريط. والله ما ما احنا خاطينا، احنا كنا فايتين. في la faute تاعي انا. والله لا. تي اتيتيني في هاد les vacances. لا. والله. La faute فيها فيصل، la faute فيها خويا، هي بداتها. بن غبريط. انت بديتيها سيديات قلوب السيديات، زعما بغات تليكيدي معلمين ولا كيفاه؟ والله ما على بالي. قلوب بالك السيديات. دارت contrat مع صاحب سيدي. بغات دير العلم، بصح نسات باللي نصهم اللي يقروا كاع ما عندهمش، بصح كاع مساكين نصهم، la plupart تاع اللي يقروا ما عندهمش مساكين. donc كي غادي يشري CD وين غادي يقراه؟ وين يبلاصي؟ اللي يبلاصي في micro mais غادي تجيبها على غادي تعطيهم micro. سمعنا هذه بن غبريط هبلت ولا بتهبل ولا ما فهمتش انا. بن غبريط. راح لك خيط بن غبريط ياك، ماكش دوري غا gaufrette. شري هذاك gaufrette croustille. كوفريطو كوفريطو كلا croustille. كاين. غالي. croustille. هذاك مالك. قول والله. غالي هذاك. والله العظيم هشام خويا قرقجتنا، قسما بالله كل يوم قانون، مالك تنومي قوانين في الليل. ماشي دروك فيصل، كاع الصوالح اللي راهم يديروا راح ديرهم راهم يعارضوها. ما كانش حاجة دارتها وجاو معاها. هذه دي بروحها مري. شخر اما كيبان لي طاح فاش خربتي لهم في الراحة. اما كيبان لي بدا بيهم في السيمانة فيها ثلاث جمعات وانت روحتي طلعتي لهم 5 ايام دركتيهم. مخابرين. دركتهم نيشان. العربية، سمحي لي اختي، راهي مطلقاتي والعربية راهي مطلقاتك بالثلاث. والله شفيتيني mais تقريب صبعك سيتي مش تقريب صبعك، والله العظيم لا شفت هذيك خطره مع ملونك خاص توجي ما توجيش les preuves فاهم اللي فيها. والله العظيم، والله هشام هذه بن غبريت زعما كاين ناس معاها، عندها فئة واحد. ماشي هي. ماشي كاع. هي كيما الرئاسة، شفت الرئاسة فيصل؟ ال vote. ال vote، بنادم كي يدخل هو يدخل معاه بني ادم. دروك هذاك l'entourage تاعك هو اللي راه يعارضك، هو اللي راه يسل بني ادم هاك بني ادم هاك، حتى حاجة ما راه تقال. هي راه انا تبان لي راهم يرايو عليها، هي راها تسير راي ما راهش يخرج لها فالصو. لا محال، الراي تاعها خاطش الراي تاعها غير تشكل. غير تشكل. غير تشكل، خاطش واحد كون عشان عندها راي كي يديره بصح هي ندير راي غدوه تبدله. هذاك هو المشكل. فاهمني هشام؟ normalement كي تقولي vacances التلفزيون هشام، vacances déclaré في التلفزيون، انا jamais شفتها في حياتي انا. الناس يقولوا لهم في classe يجي المدير يقول لهم هذه les vacances غادي تدو 18 jours ولا هيا dernier jour تبقى ساعة les vacances، يقول لهم هيا مهم اعلنت الوزارة باللي غادي تدو vacances. بن غبريت بن غبريت، التلاميذ على كي تخربي فيهم، خلي التلاميذ مسكين. روحي الاساتذة، روحي الاساتذة، التلميذ مسكين فيصل كاين مجرجر. كاين اللي مجرجر، كاين اللي راه داير اللي عليه باش يقرا باش يخرج حاجة. مسكين خرج كاع قالوا لهم تاع كي تكبر تولي pilote ولا كسمو. اكبر كذبه. اكبر كذبه هذه كاع قالوها لهم. هي لا كان بوك pilote تولي pilote. دروك هي اللي راكي باغية تسقمي هي، c'est vrai انت دروك النية تاعك تعطيهم 10 ايام زعما باش يعاودوا يولوا يقروا ويكذبوا رواحهم ويقروا نيشان وكاع، بصح ما تخربيلهمش في les vacances. راكي باغية تقريهم اساتذة، حرني على الاساتذة، الاساتذة ومعلمين حرني عليهم. هذه العقلية فيصل بوحوت. عقلية تاع بوحوت اللي ما عندهاش فيصل. غشكيل. اللي ما عندهاش. بصح باغي يسقسيك اللي راهم يجي يديروا البحث هشام، واحد يروح يدير بحث غادي يتعلم هذا البحث؟ غادي يكتبها في الانترنت، يروح عند مول السيبر يخرجها له واجد، شنو غادي يتعلم من عنده؟ والو. ايا ويدي غادي يخسر دراهم وصاي. فيصل même pas، حنا بكري كنا نقرو، كاين اللي غادي يقول لي انت قريت شا درت؟ انا قريت، انا ما خرجتنيش قرايه، انا تبعت كيما نقولوا حنا الجهات على الخدمة. انا قرايه ما ساعدتنيش. الحياة المهنية. واه انا ما ساعدتنيش، بصح كاين اللي كانوا معايا قراو ووصلوا والحمد لله. حنا بكري كانوا يديروا لنا فيصل، كانوا ثلاثة تاع بني ادم، اربعة، سبعة، دير بحث سيمانه. نيشان. السيمانة الجاية جيبوا لي ذاك البحث، سبعة تاع بني ادم هاكا، الفوج، قائد الفوج هاكا، الاسم هاكا، اللقب، واحد تحت واحد هاكا، كل واحد ينوض يقرا ورقة. دروك بحث يروح يخرجه من السيبر، يروح يديه يعطيه الاستاذة، الاستاذة تعطيه نقطة. ذاك البحث même pas ما يقراش. كون سقسيه بنو باديس وين تزاد يعرفها، وين تمات ما يعرفهاش. نزيدك حاجة هشام، انت هادي غادي يكون نقول لك انا اختي شا قالوا لها ديري، ما غاديش تامن عقلك. شا قالوا لها ديري؟ عندهم واحدة استاذه تاع l'anglais، الباب ما يدخلهاش. anglais. فيها زوج. تما شغل عادين زوج اساتذة، في استاذه واحدة ملايمينهم جامعينهم تاع قدا هشام. تاعش بحتاج تاع ماكله. بحث ما كل استاذ كل هذه استغل كل élève يطيب ماكله في الدار يجيبها، انت تجيب محاجب، تجيب les crêpes، تجيب بسكوي، تجيب منا. زعما ما يجيبوش في ورقه. واه هيا ولا تجيب على حساب كلاسك. يجيبوا طيب هيا وتاكل، كل واحد تدي له حبه حبه. تخيل كل تلميذ تما تدي 40 qualité تاع ماكله. الفايدة وراها زعما. ما على باليش. طيبي غاية. ما على باليش. نروح نشري لها من ال carré. خويا هاكا ورقة تاع الماكلة بالتصويره وكاع. نروح نشري لها من le carré. Normalement كي دير لهم كيما هكا استاذ زعما لا بدل لهم niveau كي داير. لا بدل لهم حاجة مليحة زعما، حاجة مليحة تجي في كلاسات تقول لهم طيبوا ديروا زعما في classe. ما باليش انا على راهم يدخلوا على la cuisine. جيبي شكون هذه استاذه هذه؟ ما دخلتليش كاع في راسي انا. جيب لي اسمها، جيب لي. ما دخلتليش كاع. جيب لي اسمها. عاودي تضربك هشام والله. جيب لي اسمها اخويا. المحاجب كاع ملايمتهم منا وبسكوي من. جيب لي اسمها اخويا. يا بن غبريت، يا بن غبريت، يعني نقول لك باللي كي تبغي تبدي بدي بالاساتذه وما ديروش البحوث المزوز هذه تاع السيديات صايب ما صدقتليش الناس ما راهاش تقرا. حنا بكري كي كانوا حنا كان يقريني استاذ تاع علوم كان يقول لنا روحوا جيبوا الجراد. فشالو صيدي جراده، نروحوا كنا نروحوا للغابه، الجراده الكبيرة كنا نقضبوها ونجيبوها في بورصة هكا نعطوها للاستاذ باش نديروا عليها العلم، نقروا عليها وصالح. دروك بحث في ورقة، هاو بحث في ورقة. هاودي هذه بلادي كرازيو غير تلميذ والمسكين. كيما واحد صاحبي شا داروا له هشام؟ شا داروا له؟ يخدم عساس تاع باب على يد l'académie. هذا العام راه تقشف، خلصوا الاستاذ وخلصوا المدير اللي يدي المدير 7 ملايين والاستاذ يدي 5 ملايين. خلصوه كي جاو باش يخلص قال له هذه تقشف، تقشف على مول 2 ملايين. قال له بصح دير تقشف على مول 7 ملايين، او دير لي انا ما تخلصنيش. سبحان الله. يحقروا غير العساس، يحقروا غير العساس، الصلاح اللي يخدم بصح الاستاذ والمدير ذاك راه في البلاد. وثاني كاين فيصل ثاني حاجة اخرى، كاين اللي مع فيصل. هي البحث حاجة مليحة، بنادم يروح هذا علم دروك يروح يشارشي عليه ويقرا وكاع نقولوا هذه حاجة مليحة. بصح فيصل كاين اللي ما عندهاش، كاين اللي عندها شهرية قليله بزاف، كاين اللي عنده شهرية لا بغيتو شي 4 ملايين في الشهر، 4 ولا 5، بصح شي ولا عنده كرا، عنده الضوء، عنده الماء، عنده يشري ولاده، عنده بزاف صوالح. على بالك بلي حنا عندنا قالوا لهم العام الجاي نسرحوكم، عندنا كل شهر غادي كي نخلصوكم نسرحوكم وجدوا رواحكم، غادي نص نقلعوكم، غادي الشهر الجاي من على شهرين نخلصوكم، كي نخلصوكم غادي نسرحوكم. غادي نسرحوا نصف العمال. تساوي الاساتذة ولا استاذ طرد استاذ، او كي طرد استاذ هادشي كاع يقرفوا متفاهمين على بها ما نجمت لهمش. طردوا العساس، يطردوا العساس مسكين ما كانش يوقف معاه، او بي 3 يعيطوا لها فاهمني مسكين. ربي يعاونهم ان شاء الله. هيا بن غبريت normalement هذيك خوتي تعالجيه، هذه اللي normalement توكفي، كي توكفي مع المساكين ربي يدعمك في كيما نقولوا في ال projet تاعك، يدعمها والمساكين يوقفوا معاها فيصل، ربي يوفقك. انا بالغبريط les élèves، انا بالغبريط اقسم بالله لا خطره تشفني، خطره نقول لك des fois تشف، des fois تشفني علاه خاطر كي شغل تنوي دير حاجة مليحة. دروك انت بن غبريط، دروك انت كي تيتيهم 10 ايام vacances ولا 5 ايام vacances، تلميذ ما يقدش يمنك بيك، شوف بيك ولا بلا بيك قادر ما يجيش شهر بعد ما تروح تدخلها. شو لا عندها خرجات يضحكوا ما قريتش زعما خليهم 15 جاية مريه شوية، هي بروحها زعما ما عندهاش niveau تقول لك بين طلع ال niveau. راك فاهم هذه اللي شغل تدخلك في البلاد زعما كي شغل يجيك واحد ما عندهاش niveau وبيطلع ال niveau، راك فاهمني؟ طلع ال niveau ربي يسهل عليه. انا نقول لك راها باغية دير لهم يقروا بالطابلات، بيطلع لهم ال niveau كيما نقولوا حنا l'euro، ما كان لا cartable، كاين ذاك cartable فيه 40 كيلو يا بصح شري لهم طابلات قولي لهم هاكو باش تقروا normalement. في العام الاول كي يبغوا يدخلوا يقروا ريحوا طابلات طابلات طابلات، كي يخسر ولا دير لهم طابلات وتخلص على العام كيما نقولوا نسبه قليله، طابلات صاحبي garantie تاع عام. ها والله تعطيهم طابلات النجمة تاع اللي كنطيح لها batterie في، طيح لها batterie في باش كاع الا خسرناه عاود دفعي garantie ويعطيك واحد جديد. ماشي تقول لهم شرو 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 طابلات طابلات، كاين اللي مسكين والله ما عندهمش. حنا نهضروا على اللي ما عندهمش، من غبنتيهم في القراية. بصح زعما sérieux هشام، سمع شوية طويل، ما تخونش دراهم. ها تعجبني mais ما تخونش دراهم. على تخدم في اللي la banque لا تنجم، كاين اللي مسائل هشام ما تعمش عقلك بيجي كيما يعطولهم زعما ديري تعجبك زعما جاية نات. بصح انت واش توا ما تخونش؟ ما بانت لي هكا الناس تحكي عليها وكاع يقول لك زعما يستفوا كي شاتكم الجاج. ماشي المهم نشوفوك انا نعزو من انا فيريفو. بصح تامني غادي زعما غادي نخرجوا على الموضوع. بصح زيانت زيانت ان شاء الله. شحال تكون عندها من عام هشام؟ شحال تعطيها من عام تاع؟ شحال نعطيها من عام؟ فوق 50 زعما؟ باينة بلي فوق 50. مانيش عارف انا نعطيها 60 ولا. تبان صغيرة بصح ما كيف بصح هي. كبيرة، فاهمه اللقطة كيفاه؟ ما سلم مرسومه، تقدر ترسمها، تقدر ترسمها سهله. ما نجيش نفهمك في هذا ال côté. سهله. راك فاهمني؟ المهم retour دا زعما فاهم. بن غبريط زعما حق ما السوس يجبدش مازال صعب. ينباع هذاك يسموه هذاك تاع ما كنتش ندير معاك stylo. classeur. والله ماشي تاعي اللون كمله. classeur. تاع لا يجي طبشور. تاع ستيلو كنا نديرو لا. طبشور تاع استاذه، تقول لها الاستاذة دبز عليها شكون يمسح السبوره، تمسح غير. خاطر علاه كي تمسح السبوره عندك ربع ساعة تاع نفيض برا. لا، كي دير تمسح غير خط الفوقانيه، تروح تخرج برا طاق طاق. اه تدخل راك غير تنفض، راك غير تنفض. ولا تلقى surtout كي تقول تاع كي يديروا تلقى لك. واحد من صاحبك ولا وي طاق طاق، تقدر تريش له طب طب طب. خطره نفض تليسون. دروك صاير. بصح انا جينا نكرهو قرايه ملي صغرنا قتلونا بالضرب هشام كنا صح دروك الى فري يلصق في استاذ يربط فيه وكاع. حنا الصفعه يديك موراك ربع صفعات تدخل تقرا. اودي. على الصباح على 8 برد في جونفي. يعني نقول لك شوف، تقرا من 8 تاع الصباح حتى 5، قل 5 يطردك استاذ يقول لك جيب امك. طاحي واعرة هادي. وانا خطره طوالي تاع لما قال لي جيب امك وانا طاحي ما واعرة. نوصل هنا انا وحبست ذاك النهار التالي. صحيح، حبست. صحيح كي طوالي تحبست انا هاك بابو جيب امك وانا ما هنا جيب ما انا مروحيني باب امه. والله. وين نجيب امها صاحبي؟ اه والله. المهم. انا كلاسي شك ندير لهم هذيك عفسه تاع كان يلعب ذاك المومو فين تاع مراد تاع باهية راجلي تاع مراد. ايا كلاسو كي يكون سكت مراد مراد ما حد راه يلعب الفيلم تفكرني تقول فيصل راه تعقل. مراد. جا جيت على الكلاس على جال هذا الفيلم. الله طيب يا ما شابيني جا تاع كلاسو. يا ما تملاح. والله كاش نديرو فيديو spécial شكون على كلاصة تاع كان شكون بكري. ما كانش كاين بن غبريط تما، شكون كاين؟ والله ما نعرفوا هذا ما كانش كاع يبان هي هذاك اللي كان وقت هذاك الوقت ما تشوفهاش كاع. ما تشوفهاش حوز كاع. على الفايدة او ما زعما راه يتبان هكا اوه تحوس تخدم. فيصل شو سمعت ثاني؟ شو تاع سمعت؟ الباك وين غادي دير؟ تاع الباك. وين دير؟ تاع الباك زعما وين يسجل كي زعما يديروا اختبارات على الباك وين يديروها؟ وا les examens ما وين على غادي باليش. يديروهم؟ وين يديروهم؟ وين غادي يوجدوا في الحبس. les sujets وين؟ في الحبس. l'armée. قول والله. والله العظيم. زعما باش ما كاينش تسريب. بصح بين نسقسيك انا، صحاب l'armée حنا نهضروا نيشان sérieux، صحاب l'armée ما عندهمش ولادهم. وين على بالي؟ ما عندهاش كاع ولده يقرا. باينة غير كيف في غير problème. كيف يروح à quatre races في وسط البحر، ما كاش ال réseau، حبسي ال réseau تما وديري. ديهم المريخ. وانت روحي بلي المريخ كونتير مليح. جيبيهم وروحي والله. كاريتا باش تبين لك بلي ما كاش لامان صاي شتا. دخل l'armée. عقلية انا في كبيرة. confiance عليهم. واه والله لا ايوا نهار اللي تسربوا للتلاميذ خلصوها غالية، صحاب اللي ما تسرب لهم قعروهم في النقاط. واللي ما تسربش مسكين واللي الاخر عاش سهلوها له، التلميذ دائما ياكلها في راسه. المهم السلام عليكم. ايا المهم الله يحفظك قفري. عليكم. بن غبريط والله ما انا، والله لا l'idée تاعه هو. ما ديريش عليه، هو قال لي انا كنت فايت منه، هو جا قال لي وعندي. لا لا لا، انا جينا نهضر على les chanteurs هو. انا جينا على باش الناس.